يلا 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 عباس وصل، عباس وصل على واحد. ايوه وصل عند السيارة ولا لا؟ ايوه وصل عند السيارة الآن. لا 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 يا عباس، لا يا عباس. ايه اطلعوا من البيت خلنا نمسك السيارة. لا تطلع الباكت. يا ولد يا رب يا كريم يا الله، يا رب يا كريم يا الله، يا رب يا رب يا رب يا الله، يا رب يا رب. يا رب يا الله يا رب. خذ يا ولد. يا رب لك الحمد يا رب. بيض عينك يا عباس، بيض عينك. امسك. الان طلعهم شاول المواقف يا عباس. انقذهم الحمد لله حتى الان في وقت شاول الصلوات. يا رب يا رب. ما في حاجه، ما في حاجه.